والحيط toujours، والحيط كاع drapeau. انا معاكم، انا معاكم. يا تحيا انتوما، تحيا الجزائر تاع الرجاله، تحيا الجزائر تاع الرجاله. وتوتيني viva l'Algérie. حتى دقيقة ثانية، والله حتى دقيقة ثانية. تحيا الرجاله. الجيريين، شوف الراو. والله ما نطلقين، والشربي والله ما طالقين، وان شاء الله qualifiés. يا بغداد، والله ما عاود. ما توتيني viva l'Algérie. مرزونا مرزو مرزو. والله ما نعترف، وان شاء الله qualifiés. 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 Viva l'Algérie! 1, 2, 3! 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 Viva l'Algérie! Faire confiance, Riyad! Hey, pas trop, pas trop, Riyad, pas trop! T'es pas trop! T'es pas trop! Riyad! Hey, lâche rien, Riyad! Lâche rien! Riyad, Riyad, Riyad! Vous êtes pas trop! Bon courage, Salah خويا! يحفظكم يا رجالة! تحية الرجال! انتوما رجال! انتوما رجال! انتوما رجال! الى اخر رمق، الى اخر لحظه، ان شاء الله. خويا خويا، العالم استشفى فينا، بالتالي ما تقولي شوف، ما تقولي لا خاوه لا قد ولا حتى. انا فين عارف بلي كاع استشفاو فينا، حنا رانا معاهم حتى دقيقة تاليه. ما كتبش ربي، ما كتبش ربي، وان شاء الله يا ربي نعاودوا نقلعوا كاع. ما كتبش ربي، ما كاش مشكل. فرحتونا زوج تاع les coupes زينه. تحيا الجزائر. هادو فاجئوا على شحال من مقبول، c'est bon. واللي راك تكريتيكي وراك من برا تستشفى، روح دير parcours اللي داروا الرجاله، 35 زوج تاع les coupes، c'est bon رجاله. نعم، هذيك صح. اليوم شاهدنا بالامس كان مجموع. سعد سفير. يا خويا ابو مدين جديد. ان شاء الله ان المسيرة تستمر، ان شاء الله احنا اللعابه on est sûr que اللعابه، ال staff technique داروا كاع اللي عليهم. والناس كاع شافت باللي البالون ما بغاش تدخل. بصح نبقاو كاع كل شيء كاع كيما رحنا ب les supporters كيما راكم تشوفوهم، ب le staff technique، ب les joueurs، confiants باللي ان شاء الله غادي نتكاليفيا، وان شاء الله في الماتش تاع ال Côte d'Ivoire غادي يديروا كل يوليو des guerriers تاع صح، وان شاء الله نتكاليفيا ونروحوا بعيد ان شاء الله. سعد سافر، فيما يخص ارضية الميدان، شفتها باللي اعاقت المنتخب الوطني؟ اسمع، ارضية الميدان علينا وعليكم، mais c'est vrai، c'est pas un terrain de football، كاع الناس تعرفها هذه وكاع الناس شافوها. بصح المهم حنايا le plus important، c'est que هذا التلاحم ولا solidarité qui entre les supporters، les joueurs، le staff technique et tout le monde، هذه qu'il faut retenir، وان شاء الله نمشيو بعيد ان شاء الله. شكرا. السلام عليكم، الله يبارك فيكم، يعطيكم الصحه.